الله تعالى بركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نتكلموا فيه في البارتي الثاني ديال البيولوجي سيلولير، واللي غادي نشوفوا فيه ايضا لي سيلول اوكاريوت ولي كونستيتيون ديال هاد لي سيلول. اذا نبداو على بركه الله. في لي سيلول اوكاريوت عندنا لونفيرون، كنقول لك ان لونفيرون سي 20 ميكرومتر دو diamètre. elles sont représentées par prothèse. هاد البروتيز هو واحد الاورغانيزم اوكاريوت يونيسيلولير اي دي زانيمو لي فيجيتال بلانيت وداكشي. يعني تقول لك ان الحجم تاعها فهو كيساوي 20 متر كاري كيف ما تنقولوا، ولا المهم واحد الحجم تاعها هو صغير بزاف. هاد لي سيلول اوكاريوت فهما عباره على واحد البروتيز، يعني واحد الاورغانيزم، واحد الكائن وحيد الخليه، ولا الحيوانات او النباتات او لا اكسيتيرا. المهم حنا في الكور تاعنا غادي نشوفوا لي زوكاريوت على شكل دو سيلول انيمال و دو سيلول فيجيتال. يعني فما نقول ان سيلول انيمال و سيلول فيجيتال فاوتوماتيكمون انني كنتكلم على لي سيلول اوكاريوت. مفهوم؟ عندنا لي سيلول انيمال، اول حاجه كنلقاوها في لي سيلول بطبيعه الحال فهي لا ممبران بلازميك. شنو هي لا ديفينيسيون ديال لا ممبران بلازميك؟ La membrane plasmique, la cellule est limitée par une membrane appelée la membrane. قال لك الخلية تتنتهي بواحد الغشاء ولا جدار كيتسمى la membrane plasmique. هاد la membrane plasmique y joue un rôle de barrière entre les constituants cellulaires et les milieux extérieurs et une zone d'échange. قال لك ان هاد الغشاء الخلوي فهو كيلعب الدور ديال البارير، يعني الدور ديال الحاجز ما بين المكونات ديال الخليه والوسط الخارجي الميليو اكستيريور. وزياده على هادشي هو واحد المنطقه ديال التبادل الخلوي. يعني مثلا في الممبران هي باش الخليه كتواصل مع الخلايا الاخرى، هي باش الخلايا كدير مثلا لي شونج مع الوسط الخارجي، يعني الخليه كتحتاج الماء ولا محتاجه الاكسجين ولا محتاجه المواد العضويه، فكتتم عن طريق لا ممبران بلازميك. بلا ما نسى واحد لا نونسيون ها هي بالاحمر، قال لك دون لا ممبران نوتروف ان دوبل كوش فوسفو ليبيديك. يعني هذه خاصها تحفظ في الممبران كاين واحد الكوش دوبل، يعني كوش فوا كوش، يعني طبقتين تتسمى هذيك لي كوش كتسمى لي فوسفو ليبيديك. من بعد غادي نشوفوا الفوسفو ليبيديك اون ديتاي ان شاء الله. ندوزو دابا ثانيا لو نوايو. قال لك لي سيلول اوكاريوت بوزيد ان نوايو. قال لك هاد الخلايا حقيقيه النواه كتوفر على واحد نوايو اللي ليميتي باغ اون ممبران ابولي انفلوب نوكليير، ومحاطه بواحد الغشاء كيتسمى لونفلوب نوكليير، يعني فحال تنقولوا غشاء خلوي. فوالا قال لك لا ريبليكاسيون اي لا ترانسكريبسيون دال ا دي ان ان نوايو، يعني كيتم نسخ ونقل ا دي ان في النواه، ولا تراديكسيون سو في دون لو سيتوبلازم، والترجمه كتم في السيتوبلازم. هذيك كنا قريناها في الباك، قلنا ان عمليه النسخ كتكون في النواه وكيقوم بها الاي ار ان وكيترجم الاي ار ان في السيتوبلازم الخلوي. بما اننا تكلمنا على السيتوبلازم فغنشوفوا البارتي الثالثه هي السيتوبلازم. اذا السيتوبلازم شنو هو؟ كسؤال غادي نطيح لك شنو هو السيتوبلازم. لا ديفينيسيون ديال السيتوبلازم فهي لونسومبل دي زوتر كونستيتيون سيلولير، هي مجموع ديال المكونات الخلويه، و بوتيتر سيباري اون دو كومبوزون، ويمكن ان يقسم الى قسمين: لي زورغانيت سيتوبلازميك اي لي سيتوزول، يعني المكونات السيتوبلازميه والسيتوزول. يعني عندي واحد تيقول لك ان السيتوبلازم تنقسم لجوج، كيتقسم واحد الماء سميتو السيتوزول، وواحد المكونات سميتهم لي زورغانيت سيتوبلازميك. يعني الا كانوا عندي لي زورغانيت سيتوبلازميك زائد السيتوزول فغيعطيني سيتوبلازم. يعني من هذه نقدر نخرج دي زيكواسيون، نقدر ندير مثلا يعني بحال شي معادله ديال ا مثلا زائد بي كتساوي سي. اذا فيمكن لي نعرف ان ا هي سي ناقص بي، ونقدر نعرف القيمه ديال بي ونعرف يعني بحال هكا مثلا. يعني عندي مثلا ا هي لو زورغانيت سيتوبلازميك، و بي هي السيتوزول، و سي هي السيتوبلازم. يعني يعني هي قلنا هي لي زورغانيز سيتوبلازميك شنو كتساوي هي السي هي السيتوبلازم ناقص السيتوزول. غير باش تفهم
اذا ناخذوا على شكل واحد المعادله رياضيه. ندوزو دابا نشوفوا واحد البارتي اخرى سميتها لي زورغانيت سيتوبلازميك. شنو تيقول لك؟ تيقول il s'agit compartiments cellulaires limités par une membrane. Ces organettes font partie soit de systèmes endomembranaires soit partie des organettes closes بروكسيزوم وميتوكوندري. قال لك ان هاد لي زورغانيت سيتوبلازميك هي اللي كتكون في السيتوبلازم وكتكون محاطه بواحد الغشاء. وهاد لي زورغانيت فهما جوج، عندنا بروكسيزوم والميتوكوندري، يعني هادو هما لي زورغانيت سيلولير اللي تيكونوا في السيتوبلازم واللي كيعوموا في السيتوزول. يعني السيتوزول قلنا هو هذاك الماء اللي كيكونوا فيه هاد لي زورغانيت سيتوبلازميك. ندوزو دابا نشوفوا السيتوزول. هذا هو لا ديفينيسيون ديال السيتوزول. ماشي مهم انكم تحفظوه، المهم انك تفهم الكور، حيتاش في ليكزام كيكونوا غير شي 5 ولا 6 الاسئله ما عليهمش نقاط بزاف، هما اللي كيكونوا ديال الحفاظه، اما الغالبيه ديال الفهمه وديال المراجعه الجيده. اذا نشوفوا لا ديفينيسيون ديال السيتوزول. قال لك السيتوزول هي فلويد افيك بريزونس دو فلو غرا au cytosquelette et les constitué par une solution aqueuse. قال لك ان هاد السيتوزول هو شنو؟ خاصك تفهم السيتوزول، المفهوم ديال السيتوزول. يعني عوض ما تفهم هادشي كامل تقول ان السيتوزول هو هذاك الماء اللي كيكون في الخليه، ياك هي فلويد، هو اللي كيتحكم لينا في الشكل ديال الخليه. يعني هو كيتحكم في واش كتكون كبيره ولا صغيره. علاش؟ حيت هو اللي كيخليها تاخذ داك الحجم السيتوسكوليتيك ديالها. وكيتكون قال لك لي كونستيتوي باغ ان سوليسيون اكوز، وكيتكون من واحد المحاليل مائيه ولا من واحد المحاليل بصفه عامه، محاليل مائيه معدنيه مينيرو اي اورغانيك عضويه qui contient un certain nombre de complexes macromoléculaires. واحد المكونات ماكرو موليكولير. يعني لي ماكرو موليكول ما عرفش التعريف تاعها بالعربيه، المهم هي عباره على واحد مكونات خلويه ما كتشاش بالعين المجرده، كوم دي ريبوزوم اي لي ديفيرون كونستيتوي. يعني بحال لي ريبوزوم اللي قلنا انهم هما اللي كينتجوا لينا البروتين، والميتوكوندري الميتوكوندري بروكسيزوم، بحال هكا هادو هما لي زورغانيت ولا لي ماكرو موليكول. les différents constituants de cytosquelette, microtubules, filaments actines ou filaments intermédiaires. Le cytosquelette permet à la cellule de manipuler sa morphologie et sa mouvoir. Il est également important lors de la division cellulaire et dans le système de transport intracellulaire. بالنسبه هادشي كامل كيف ما قلت انه ماشي ملزم عليك انك تحفظه. اللي خاصك تعرف هو ان السيتوزول هو واحد الفلويد فيه دي موليكول سيلولير ولا دي زورغانيت سيلولير اللي هما بروكسيزوم ميتوكوندري ولا ريبوزوم. يعني الا جبتي غير هاد الثلاثه فراه فيه الكفايه. ندوزو دابا نشوفو لي سيلول فيجيتال. لي سيلول فيجيتال فيها 4 ديال لي كونستيتيون اللي مهمين اللي هما فاكيول هي اللي كدار فيها لي تيشي تاعها. ماشي بالضروره انك تحفظ هذا، خاصك غير تنأكد انك خاصك غير تفهم وتقدر تعبر بوحدك. عندنا قلنا بروميير حاجه هي لا فاكيول هي اللي كدير فيها لا سيلول ديشي تاعها، يعني داك الافرازات اللي كديرها لا سيلول كتجمع فيها. عندنا باغوا بيكتور سيلولوزيك. هاد لا باغوا سيلولوزيك هي بحال قلتي هي اللي كتقوم بانتاج البروتين اللي كتحتاجو ديك الخليه. وعندنا البلاسميدوزم. هاد لي بلاسموديزم هما اللي كيسمحوا لينا الخليه انها تتواصل مع الخلايا الاخرى. وعندنا لي بلاست ف نقدروا نقولوا ان لي بلاست يعني هما اللي كيكونوا في داك لي كلوروبلاست اللي كيقوموا لينا بسميتو بلا فوتوسينثيز، يعني عمليه التركيب الضوئي. وهنايا كنلاحظوا ان لابسونس دو سنتروزوم كي سون بريزون دو لا سيلول انيمال. وفي الخلايا الحيوانيه ما كنلقاوش سنتروزوم، يعني دوك نقدروا نقول عليهم انهم هما النجيمتين ولا هذا كيكونوا غايبين، يعني ماشي بحال الخلايا الحيوانيه اللي كيتواجدوا فيهم. نشوفوا دابا واحد لا كومباريزون اونتر دي سيلول انيمال و سيلول فيجيتال، واحد المقارنه ما بين الخلايا الحيوانيه والخلايا النباتيه. عندنا في السيلول فيجيتال بريزونس دان باروا بيكتون سيلولوزيك.
وفي السيلول انيمال عندنا لابسونس ديال الباغوبيكتو سيلولوزيك، يعني هاد الباغوبيكتو سيلولوزيك كتواجد فقط غير عند الخلايا النباتيه. في لا سيلول فيجيتال اوسي ايضا كاين بريزونس دو فاكيول اي غروند تايم. وهنا في الخلايا الحيوانيه عندنا الفاكيول، ولكن عندنا غير لا طاي تاعها صغيره. علاش؟ حيت في الخلايا الحيوانيه فانها كتفرز ديك لي ديشي تاعهم كتخرجهم برا الخليه. في لا سيلول فيجيتال عندنا بريزونس دو كلوروبلاست، يعني حيت الخليه الحيوانيه كتحتاج انها تقوم بعمليه التركيب الضوئي باش انها تصنع الماده العضويه ديالها. اما في الخلايا الحيوانيه لابسونس دو كلوروبلاست، يعني الخلايا الحيوانيه حنا عارفين انها ما كتقومش بعمليه التركيب الضوئي. في الخليه النباتيه عندنا بريزونس دو بروكسيزوم، وفي الخليه الحيوانيه عندنا بروكسيزوم، وزياده على البروكسيزوم عندنا ليزوزوم. من بعد غادي نشوفوا لي رول برينسيبال ولا الادوار الرئيسيه ديال هاد لي بروكسيزوم والليزوزوم. في الخليه في النباتيه عفوا عندنا غياب ديال لي كومبلكس سنتريولير. وهنا في الخليه النباتيه عندنا لي بريزون دو كومبلكس سنتريولير بحال السنتروزوم ولا هذا النجيمتين بين قوسين. اذا في هذا الفيديو غنخليو واحد الثانيه باش ما يكونش انه طويل بزاف. ما تنساوش ان هاد لي كور اللي كنديرو فهما فقط ماشي لي كور رئيسيين، فغير انكم تقدروا تعتمدوا عليهم فقط غير للمراجعه، غير انكم باش تفهموا شنو يقول لكم الاستاذ، تاخذوا منهم غير مصطلحات، تحاولوا تاخذوا فكره عامه على الكور. اما المهم هو داكشي اللي كيدير البروف. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي سيلول بروكاريوت، غادي نشوفوا لي باكتيري ولي زالغ البلو. نوقف الفيديو لحد هنا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم الحلقه الجايه.